خويا زادت معزت كم وراحي ورقايم كم ما مسحناها. يا خويا يا خويا يا خويا العم يا العم يا نعين على الخوان يا خويا. وانا ما مسحناهم عوفوا عوفوا خليه على راحته. جاورتهم حتى عشقت ديارهم، جاورتهم حتى عشقت ديارهم، ديارهم ديارهم كانوا يجازون الشر بالإحسان، كانوا يجازون الشر بالإحسان. مرت علي نوائب فذكرتكم، الناس تعشق عشرة الخواني الخواني. قوم احضن ابويا وسولف وياي، قوم احضن ابويا وبوسنا ترجاك، بويا ترجاك. بويا شبيك ساكت هذا مو ملقاك يا ابويا. الله اكبر. الابو خيمه الابو. قوم احضن ابويا ابويا وبوسنا ترجاك. بويا شبيك ساكت هذا مو ملقاك، مو ملقاك ابو عليوي. بويا شبيك ساكت هذا مو ملقاك. تلاقيني كنت ملقى الطفل للعيد، ها بويا قمت والموت ما خلاك. تلاقيني تلاقيني كنت ملقى الطفل للعيد، ها بويا قمت والموت ما خلاك. ابنك يقول بويا بويا روح وقلبه خذ هناك. بويا ما لهم ضرورة على العلن بجفاك بجفاك. بويا تعال البيت ما بيروح، شو حتى السوالف فاهية بلياك. تعال البيت ما بيروح، شو حتى السوالف فاهية بلياك. والبيبان طلعن حافظات الطويل الطويل. يوم ويا يسلن وين طولك ذاواك. ويا والبيبان طلعن حافظات الطويل. يوم ويا يسألن وين طولك ذا طولك ذا ايامك. بويا الايام القضت وعيوننا تحوم، سولتهن سحر وي ذكريات. ابنك يقول بويا هنا قعد وهنا تغدي، هنا قعد وهنا تغديت، وهنا مدي السجادة صلاة صلاة. بويا بيتك ناطرك وتريدك تعود، وهدومك يا بويا متانيات. بويا بيتك ناطرك وتريدك تعود، وهدومك يا بويا
امتيانياتك بويا الغيرك ما يصير انكذب هيهات يفك زرار نكون بغلاتك. اسمع بالله ايسنا بعد بويا هذا الجنت خايف كنت اقل كم بيا اجل موت القدر يبعدني عنك. انا هذا الجنت خايف كنت اقل كم بيا اجل موت القدر يبعدني عنك عنك بويا برون الذمة خو ما زعلتك برون الذمة خو ما زعلتك هو ما زعلتك مو قصد الله شاهد كنت احبك ما احبك. برون الذمة خو ما زعلتك مو قصد الله شاهد كنت احبك بعدكم يا ترى تذكرون بخير انا جوا التراب وبالي يمكن انا جوا التراب وبالي يمكن. ابيات اقراها لحكيم الخزعلي كذلك أعطاني إياها الأخ وأنا بخدمتكم للصداقة وكذلك للمحنة والغالي. خويا يا باسم الزين يا باسم الزين ما ينحمل فرقاك يا صاحبي الزين. خويا ما تسكت العين ما تسكت العين لما يمر طرواك ما تسكت العين. يا ابويا ولا خويا كون الصديق الزين خويا ينعاد مرتين ينعاد مرتين كون الصديق الزين ينعاد مرتين. اسمع خويا يا باسم الزين يا خادم حسين يا خادم حسين باسم كليف ينعاك يا باسم. خويا حلوة عشرتك حلوة عشرتك شارب وفي العباس حلوة عشرتك. خويا لا انعم يا نعم يا نعين علي الخوان يا اخوي. اسمع خويا بجتني بالتاك بجتني بالتماية ابويا بجتني بالتماية يا ابويا من صحيت بجتني بالتايك يا ابويا.
خويا صاير بويا صاحب فقدتك صاحب فقدتك علاوي ابنك صاح صاحب فقدتك يا ابويا. ما عاد والله اللي ربعه اسمع لكل من عاشر ابو علي رحمة الله عليه. خويا يا محلى فقدك يا محلى يا محلى ملقاك يا محلى ملقاك لما ندق الباب يا محلى ملقاك. يا محلى ملقاك لما ندق الباب يا محلى ملقاك. خويا نسامر وياك نسامر وياك هم ترجع الايام نسامر وياك. يا وصفة ضماك يا وصفة ضماك خويا الترايب يا وصفة ضماك. خويا ما ننسى ذكراك ما ننسى ذكراك كل عام ما ننسى يا خويا. خويا ما ننسى ما ننسى ما ننسى. خويا لو شق الهدوم لو شق الهدوم خويا حايق الفاقد عزيز لو شق الهدوم يا خويا. يا الضايفين قبوره هنا يمر وللمخرب المحنه قل له ولا بعدك كل شي مهجوم انا طشت بذر طشه وشملنا يا اخويا. انا اخويا باذن اسمع الشمات حلهم انا وحايط نصير صاير لهم. خويا يدرون بس ما احب اقلهم والوادم يفرحون بحزننا يا اخويا. بيت الدعاء انا اشبيك يا المغربي اللي بعيد انا اللي بعيد ردونا وجيت العيد يا اخويا. خويا حجزونا من غبشه يمكام ونفكري يجنا مرمر قبر كام. حجزونا من غبشه يمكام نفكري يجنا مرمر قبر كم ما تنسون الله ولا حد نحبكم اكثر من هالكلام قعدونا يونس حكيكم خويا قمصان كم زغرت عليكم. خويا ذمه ونذر لو بس تردون وجه وقفه ونبوس ديكم ونبوس ديكم. خويا زادت معزتكم وراها وراها وارقام كم ما مسحناها. خويا زادت معزتكم وراها
ورقة كم ما مسحناها يا خويا يا خويا يا خويا العم يا العم يا انا عيني على الخوان يا خويا. بيت الدعاء ونسألكم الدعاء لزينب لبنات رسول الله. الله يرحم المرحوم الذي اجتمعنا من أجله، المرحوم أبو علي رحمة الله عليه. يا محلى الأخ ما بين الإخوان، محلى الأخ ما بين الإخوان. أنا لو قعد يمهم يحلى البجان بويا يا أبويا، أنا بسوالف يزيل ديوان يا أخويا. يا خويا طفيت ديرة كم تبكي، طفيت ديرة كم تبكي وما مش صدر ديوان يحكي. شنهم نسونا وضيعونا ابويا يا ابويا. خويا يا النوم طولت علينا يندهونك ونصبج بدينا. انا بجفوف نشقد عضعضين اخويا يا اخويا. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي وسيدي ومولاي ومعتمدي ورجاي، فرج عنا يا الله فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو أقرب من ذلك يا الله. عجل بظهور إمامنا وقائدنا الإمام الحجة، وجعلنا من أنصار وخدامه والمستشهدين بين يدي يا الله. إلهي لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعيب مستور وحوائج مقضية يا الله. شافي وعافي كل مريض بحق مريض كربلاء زين العابدين يا الله. إلهي من طالب حاجة إلهي أقضيها له بحق باب الحوائج موسى بن جعفر يا الله، المرحوم الذي اجتمعنا من أجله وقرأنا لسببه، المرحوم أبو علي الدراجي باسم رحمة الله عليه. إلهي اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا الله، وادخل السرور على أهل القبور يا الله. إلى أرواح المؤمنين، بعد قرأنا الدعاء، إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وخصوصا من اجتمعنا من أجله. لا ننسى علماءنا شهداءنا، إلى روح الشهيدين الصدرين والنجلين الطاهرين وكافة علماءنا ومشايخنا وخدام الحسين. رحم الله من يقرأ الفاتحة مسبوقة ومعطرة بذكر محمد وآل محمد بأعلى أعلى أصواتكم. والله 10 أيام داير غيره وبطول الحرام. قول اخوتكم هم يحبونك، دماتك بعد ما يطلعون بدونك، ما يطلعون الا متحلمين انت وياهم.